بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة، والصلاة والسلام على سيد الخلق محمد عبد الله ورسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أيها الضيوف الكرام، أنا نوف عبد الله أدرس في الصف السابع. أحدثكم اليوم عن موضوع عظيم ألا وهو حسن الأخلاق. إنما الأمم الأخلاق ما بقيت، فإنهم ذهبت أخلاقهم ذهبوا. إن الأخلاق الحسنة من أهم صفات المسلم الحقيقي، وهي زينة الإنسان وسبب حب الناس له وسبب محبة الله عز وجل أيضا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، رواه البخاري. فالأخلاق ليست شيئا فرعيا في الإسلام، بل هي من الأسس التي بني عليها هذا الدين العظيم. كان النبي صلى الله عليه وسلم صادقا أمينا، حتى لقبه الناس قبل البعثة بالصادق والأمين. كان متواضعا، يعفو عمن ظلمه ويكرم الضيف ويعطف على الصغير والكبير. لم يكن فاحشا ولا متفحشا، قال الله تعالى عنه: وإنك لعلى خلق عظيم. أيها الحاضرون الكرام، ما أحوجنا اليوم إلى الأخلاق الفاضلة في البيت، في المدرسة، في السوق، في كل مكان. نحتاج إلى الصدق والأمانة والرحمة والتواضع والحلم والعدل. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا، رواه الترمذي. كيف نحسن أخلاقنا؟ بالاقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم، بقراءة سيرة الصالحين، بالدعاء، فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم كما حسنت خلقي فحسن خلقي، بمجاهدة النفس والتعود على الصبر والحلم. أيها الإخوة والأخوات، سألقي عليك شعرا: تواضع لكل الناس سهلا ولينا، تصبك أولاء النفس في كل موطن. وأخيرا أدعو الله أن يهدينا لأحسن الأخلاق، وأن يجعل أخلاقنا كأخلاق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وأن يرزقنا حسن القول والعمل، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله.